مسلسل رحلة الطيور مسلسل جديد سيكون من إنتاج شركة القمر المنتجة للعديد من الأعمال الناجحة، وسيكون من كتابة الكاتبة ميريتش أجيمي، ومن أعمالها السابقة مسلسل الانتقام الموسم الثاني، مسلسل حب للإيجار، مسلسل جرائم صغيرة، وكذا مسلسل طائر المبكر وعشق 101. المسلسل سيعرض على منصة نتفليكس وسيكون رسميا من بطولة الممثلة المبدعة بيرجي أكالاي. وهناك أخبار عديدة تم نشرها من قبل الصحف التركية أن المرشح الأول لبطولة مسلسل رحلة الطيور إلى جانب الممثلة بيرجي أكالاي هو شريكها السابق في مسلسل حب أبيض وأسود والبطل الحالي لمسلسل منزلي النجم المبدع إبراهيم تشيليكول. يذكر أن بيرجي وإبراهيم شكل ثنائي رائع جدا في مسلسل حب أبيض أسود والذي نال إعجاب العديد من المشاهدين، مما أصر الكثير على عودتهم بعمل جديد. والشيء الذي يؤكد أن مسلسل رحلة الطيور سيكون من بطولة بيرجي وإبراهيم هو انتشار صباح اليوم صورة تجمع بين الممثل إبراهيم تشيليكول والممثلة بيرجي أكالاي وبيدها سيناريو مسلسلهما الجديد رحلة الطيور. أما بالنسبة لقصة المسلسل فستحكي عن تصادم الجيلين إكس وزي، حيث أن الجيل إكس يعتبر جيل قديم الذي يضم مواليد الستينات إلى غاية الثمانينات، وجيل زي الذي يضم مواليد التسعينات والألفية. طبعا هذا التصادم بين الجيلين الذي شغل مناصب صنع القرار في العالم، وبينما يحاول جيل إكس فهم العالم الجديد وهو جيل زي، ووسائل التواصل الاجتماعي والمنصات الجديدة وخطوط الأعمال لا يدركون التغيير الكبير الحقيقي في وجهات النظر والطريقة التي يتم السير بها نحو الهدف، وأصبحت هذه الطرق مختلفة تماما الآن. طبعا قصة المسلسل ستطرح تساؤل حول أصل الشخصية التي تؤديها الممثلة بيرجي أكالاي، والتي أثناء تسلقها إلى المناصب الأعلى ومحاولتها الذهاب إلى رحلة الطيور بدلا من اعتمادها على فضيلة العمل الجاد ستكافح من أجل الوصول إلى أعلى منصب وتصبح شخص مهم على الطاولة. فهل مع أساليب العالم الجديد ستتمكن من الانتصار أو لا؟ طبعا القصة مبدئيا تعتبر قوية وجميلة جدا وكذا جديدة، لأنها تحكي عن تصادم الجيلين وتتناول قوة مواقع التواصل الاجتماعي، بالإضافة إلى أن المسلسل سيكون من بطولة النجمين الرائعين والمحبوبين بيرجي وإبراهيم. عموما كانت هذه أهم التفاصيل المتوفرة عن مسلسل رحلة الطيور، والذي كما قلت سيعرض على منصة نتفليكس. ولمن يتساءل عن مسلسل منزلي الذي يكون من بطولة الممثل إبراهيم تشيليكول، فأعتقد أن مسلسل منزلي سيكون هذا آخر موسم له، وخاصة بعد التغييرات التي طرأت على المسلسل والتي جعلت المشاهدين ينقسمون إلى اثنين، ومؤخرا شهدنا انخفاض مستمر في نسبة المشاهدة. لهذا أعتقد أن هذا آخر موسم له، ومسلسل رحلة الطيور سيكون مسلسل قصير، وطبعا سيتم تصويره بالصيف القادم. وهيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو، فأتمنى أن هذه الأخبار نالت إعجابكم. وهل أنتم متحمسين لعودة الثنائي بيرجي وإبراهيم؟ وبالأخير لا تنسوا دعمنا بلايك شير واشتراك وتفعيل خاصية الجرس ليصلكم جديد فيديوهاتنا. شكرا على المتابعة، وألقاكم في فيديو جديد.